مبابي في ريال مدريد بنسبة 99%، ومبابي باق في باريس بنسبة 99%. هكذا هو حال الصحافة العالمية في الآونة الأخيرة، فبين حب منذ الصغر للعب في أفضل ناد في العالم، وبين أموال طائلة تلين القلوب وتفرغ الفؤاد من الهم والحزن، بين هذا وذلك اشتعلت حرب أشبه بحرب البقاء بين الخليفي المتسلح بالمال وبين بيريز المتسلح بالألقاب والتاريخ. وإلى هنا عزيزي المشاهد قد تعتقد أن مبابي محتار بين الطرفين. في الحقيقة وما لا خلاف عليه هو أن الحيرة موجودة، ولكن ليس لدى مبابي، وإنما لدى أمه الجزائرية فايزة العماري التي تدير العقود له، والتي بإمكانها توجيهه أينما أرادت، حتى أنها أرادت لابنها أن يلعب للجزائر، لكن لجنة الاختيار لم توافق على طلبها. وبعدما حسم ابنها انتقاله لريال مدريد، خرجت وفجرت مفاجأة مدوية من العيار الثقيل، وجعلت ابنها يغير وجهته من الريال إلى باريس. فكيف أغضبت فايزة بيريز وجعلت يفكر 1000 مرة قبل أن ينطق اسم ابنها مبابي؟ فلنتابع. ولدت فايزة في بوندي في فرنسا عام 1974 لأبوين جزائريين وتحمل الجنسية الفرنسية. عاشت حياتها كلها هناك قبل أن تنتقل إلى باريس قبل سنوات. تعود أصولها إلى منطقة القبائل، وهي مجموعة عرقية أمازيغية تعيش في شمال الجزائر. نشأت فايزة محبة للرياضات، وبرعت في رياضة كرة اليد، لتلعب في عام 1996 كرة اليد في فريق آز بوندي في دوري الدرجة الأولى، ومثلت منتخب فرنسا على مستوى النادي وعلى المستوى الدولي. كما درست تعليم العلوم وعملت كقائدة لمركز ترفيهي. وحازت فايزة على عدة تكريمات، كما حققت ثروة كبيرة من خلال مسيرتها المهنية، حيث تقدر ثروتها الصافية بما يتراوح بين 3 إلى 5 ملايين دولار. تزوجت فايزة من صديقها ويلفريد مبابي، وهو لاعب كرة قدم سابق ويعمل الآن كمدرب في فريق الشباب بوندي. لدى الزوجان 3 أبناء، وهم اللاعبان المحترفان إيثام مبابي وجيريس كيمبو إيكوكو، وأشهرهم على الإطلاق كيليان مبابي الذي يلعب في نادي باريس سان جيرمان. الأم المديرة. تطلق والدا مبابي في العام الماضي بعد زواج استمر لأكثر من 20 عام، ورغم انفصالهما إلا أنهما ما زالا يديران عمل ابنهم مبابي. فتقوم الأم بمهمة التواصل مع المحامي وإدارة العقود والإعلانات وتنفيذ المشاريع التي يرغب ابنها بتنفيذها، أما الوالد فيقوم بكل ما هو متعلق بكرة القدم. أما حول المبالغ الفلكية التي يكسبها ابنها فتقول فايزة إنها فرصة رائعة، لكنها ليست غاية في حد ذاتها. وأكدت أن العائلة لم تقترب من أموال مبابي لأكثر من 3 سنوات. وينقسم محبي اللاعب الفرنسي تجاه والدته إلى رأيين، فمنهم من يحييها على شجاعتها وصدقها، وآخرون يتهمونها بالتسبب في مشاكل في مسيرة ابنها المهنية، وذلك بسبب ما حدث في الآونة الأخيرة بشأن مستقبل ابنها الذي ينتهي عقده مع النادي الباريسي. فبينما كانت تؤكد الصحافة الإسبانية قدوم مبابي إلى ريال مدريد بنسبة كبيرة، فإن الخليفي ومن معه يحاولون لآخر نفس إقناع مبابي بالبقاء في فرنسا وإغرائه بعقد خرافي. ويرجع العديد من المحللين سبب هذا التأخر في اتخاذ القرار النهائي إلى فايزة والدة مبابي، التي تدير العقود لابنها وتريد له عقدا بمبالغ مالية ضخمة. وبعدما أكدت معظم الصحف العالمية قدوم مبابي لريال مدريد قبل أسابيع، فجرت صحيفة الصن البريطانية مفاجأة مدوية بعدما أكدت أن الجزائرية فايزة المعماري طلبت مبلغا خرافيا من أجل الموافقة على انتقال نجلها إلى ريال مدريد، حيث طلبت العماري الحصول على 150 مليون يورو، وهو المبلغ الذي عرضه باريس سان جيرمان على مبابي لإقناعه بالبقاء. وبذلك فإن الحرب التي قد اشتعلت ما بين الخليفي وبيريز لم يطفئ نارها في نهاية الأمر سوى الأم الجزائرية. فكيف تصف عدم انتقال مبابي إلى مدريد؟ وبرأيك هل كان المال وحده هو السبب في بقائه في باريس؟